نضال يابا، والله ما انا عارف هاي الصورة على الفيس في ناس معلق. صديق عندك اسمه ابو يوسف. والله كاتب لك منور ابو نضال يعني. والله. خذ. طيب. لا لا، اكتب انت يابا، انا أرد عليه؟ او لو انا شايف رديتك. ارد عليه يعني؟ ارد عليه. النور نورك يا ابو يوسف. تمام ابو يوسف، وشكرا على مرورك وحضورك. وحضورك، تمام. اقعد يابا، لا لا اخ كمل، اقعد يابا بس يابا اقعد. حلو. الله يوفقك يا ابو يوسف ويرضى عليك دنيا واخره. خذ. ويوفقك بحياتك، اكتب يابا اكتب. ويوفقك ويوفقك بحياتك يا شو روح على العمره ندعي له. لما خلص يابا، لما خلص بقول لك خلص. قول لي. طمنا عنك وعن الاولاد في الجامعات، كليات ولا في الدراسة؟ يابا. يابا مش فاضي ارن. اكتب له عطل الله عمرك وخلص. ماشي خلص. السؤال يا اخي، شو هالمعزه بينك وبينه؟ ما بتعرفوا بعض انت وابو يوسف؟ عليك ابو يوسف؟ ابو يوسف هذا بعلقنا، ما بتعرفوا. بعرفوش يا ابو يوسف. وحد الله. صدق ما بعرف يا كل هالجريده هي ما بتعرفوه؟ ما بعرف. كيف لو بتعرفوها شو بدك تكتب له هذا؟ هاي حاضر. وحد الله يا ابن الحلال. حاضر ابي يوسف ضيع نص ساعة من حياتي وانا الحكي اللي كتبناه يا سلام يابا. ها لا حول. امسح الفيس ترى مش منيح، ببعدك عن الصلاة الفيس، امسح.